Azul Flawan, salut tout le monde, bonsoir tout le monde. Azul Flawan Soumatha, GSK Azul Flawan, s'il vous plaît partagez. Avant de commencer, تزرع مش يحوني شوي. Alors vous partagez le maximum. الزلف لو ندح معايا انايا مثلا في ستماتين vous partagez dans les groupes vous partagez le maximum. الزلف لون j'espère que يكونوا bien الفاز عبداللي سمسكه بن مهدي دالي نزلوك في الاول partagez s'il vous plaît. حكيم الزلف العيش يا جماعة. Allez, 68, juste un 100. On va commencer, c'est juste une vidéo en story là avec on s'attend. Partagez s'il vous plaît. On s'attend juste on faire quelques informations les questions ils te posent les questions. C'est sûr que on dîner زرام les sujets là dans le cadre du tourisme toujours dans le cadre du tourisme alors Azula Hamid Kabil alors on تفغرا sur le sujet là امك تزرام وكاينين choisir les sujets على حسب les questions ils se poser. ما إلا وإذا كيهضر ثلاث فرنسيس ثلاث تاكيزيت يمكن يهضر ثلاث تمازيغ جو سوفيا الوغ يقدر يهضر ثلاث تمازيغ دوا كيدي سوينا ياخذ ثلاث تمازيغ تيفهم تو سامبلومون اكني ما الا ضروري نغدا كيزيد وين يختار ثماره غاد نيكسبليكي غاد نسترجم وبليجي فلانا غاد نخدم ترادكسيون ما الا ذوقاه قال لك تعيشين دي ثمورتنا على الجزائر واشو كيف انا راه انت شي دقونو مكان ميم سي ذويني روحنا للغرب انا شو ثقبيث لا لونغنا تمازيغتنا الوغ نهضر كان خير ستي موزغا استقبايت ديجا تي موزغا قلت نتميتريزيها بيان ثلاث ثقبيث فوالا سي ميو باسكو لانه اذا كيفهمنا راه اوسي alors نبغى كن ما نسعدي لو ميساج يلي يوث ذينا افهمنك اشو يبغي الدنيا هكا كاع ثنمرت ميرسي بوكو بور لو بارطاج ثنمرت مقرات. Alors, je vais répondre à les questions et de poser. Alors, je vais profiter de l'occasion de répondre dès le live, c'est mieux. Et bien, chaque année, on va venir aussi تسيين نتفكر نتام الزوخ peut-être راه تسفايدين. Et voilà. Mais on ne va pas passer les détails parce que on n'a pas assez du temps.
كاين لا كيستيون في امريكان لي زيتاجوني في لي بروسيدور خدمنا في امريكان تمور في لي زيتاجوني تمور في امريكان ماشي خدمن لي ديمارش لينا اسكو خدم لي رونديفو نخدم مع لي رونديفو ماشي اي سي دو سويت ثورا نكوني نخدم لي رونديفو نتاود لي رونديفو امريكان امريكان ماشي يفدوني يشوعي سي جوست ونتفاهما ماشي يفدون يشوعي فوالا امريكان ماشي غنمشي مورا النظام ماشي ان فرنسا نغ اسباس شينغن نغ لانجلتير امريكان نو سو ني با دو تو لا ميم شوز باسكو فرنسا هذه يحون على حسب لي بابينيني اسك صحان وصحان على الوغ ما الا شوك غاشو غنسوينا لونتربريز نيس كتصح تخدم برا الوغ فيريفينا فيلياسيون سي دو سويت داغني بوتيتر لانجلتير سي لا ميم شوز مي لي ايتازوني ستان الكاينس الكابا وحدس لي ايتازوني امش لي ايتازوني دي حاجه نظن تمثل تفايض ما تخدموا الدوسي ني كيفي طاكا دابور لا بروميير دي شوز لا رونديفو يجي نخدميت دي لاجونس وخدمت لي زاجونس النظام دو فواياج ماشي حيين كي تخدم طاس لي زاجونس سا نفو با دير بلي سي دو ماركتينغ ناشون مادا بيا او نتفكر ان بلوس اوسي اي اوسي جو في ترافايي فوالا لي زاجونس خدمت لي رونديفو مثلا غام اداوم رونديفو لي رونديفو يا غوري مرحبا يسون يا سيمن ونسينا ولات لي زاجونس نظن يا با دو بروبليم الوغ ميم لي سيبر كافي خدمن شويه كيا لو رونديفو امريكان افي داوي السيبر ناضي لاجونس دو فواياج تصوب ميمي غتروحوا تديبوزي راكا افون تديبوزي اشو تخدموا تسوجدوا لو دوسي تسوجدوا لو دوسي اوطونك كوميرسون ناغ étudiant ناغ سالاري وإذا كيس لي ميم بابيي تخدموا ان فرنسا ام وكاهني تفهموا ديجا كيكدنا يدان ادا تخمم كني سي لا ميم شوز صافي ماشي اما عاود غازندير لوطخ فوا ما تزوج ضد دوسيني كوميرسون باغ اكزومبل دنفكر طونك كوميرسون زعما في يماني طونك كوميرسون سير لو ريجستر دو كوميرس ومن بعد ما تروح ديبوزي ماشي تسوسمو نتفكر الدوسي ام بي ليس كونتاكت نعطي ليس كونتاكت attestation de travail attestation de travail 3 fiches de paye 3 fiches de paye assurance de voyage ماشي كيكيا ce n'est pas du tout ماشي كيكيا alors de l'entretien خدمه l'entretien يعني كيك تبوزين دي كيستيون des questions des questions simples يمكن نقارن كون des questions bêtes peut-être تصرا ضريك ولا ورصت des questions pièges تتكن احتوي امريكان حرشنين دين لكن يقارن ماشي دوي ذاك هما ساد الروندا هكاكيا الوغ نتما يطفلو الدوسي نهدينا ود لو دوسي نيني استفكر تتفرغ ورص اوطون كادي ويا لو ريجستر دو كوميرس هكا هذي voyez le C20 هذي voyez les trésors des impôts هذي voyez tout بلي aussi تخلص la mise à jour هذي voyez le dossier d'assurance de voyage انت ديجا en même temps tu vérifies le dossier tu vérifies que tu poses des questions les questions à déposer كي تقرا le nom prénom مزوارو est-ce que vous êtes marié ou célibataire oui c'est toujours la question c'est automatiquement la question peut-être la date de naissance et tout le nom prénom et vous êtes marié ou célibataire parmi les questions c'est des questions simples يريون زمرا دي ريبوندي في الليست ومن بعد aussi la question par exemple عرف مورثني لا فيل ني غور شوازي تروحو باغ اكزومبل فيلادلفي نغ بوسطن نغ نيويورك نغ عطاس لي فيلي كلاندي لي ايتازوني كنتي تختار لا فيل اش تروحو تخدمو في لا فيل صافي pourquoi tu as choisi déjà les États-Unis زمرتي لا كيستيون pourquoi tu as choisi les États-Unis اي غار tu as choisi بالذات cette ville la ville هكيا وثاني وراء ما الا باغ اكزومبل سو ريجستر دو كوميرس زعما سوا اقدر نون اون انفيتاسيون على حسب لو ريجستر دو كوميرس نغ اقد فكن ليبرجمون زعما اوطون ليبرجمون سي لانفيتاسيون نغ لا ريزيرفاسيون دوتيل
زعما وين انسان ريجستر دو كوميرس انسان لو شوا غادي يخدمك يشغايا غادي يخدمك سويكيس لا ريزيرفاسيون كلش. الوغ اين تختار ما يلاس يفو با تديكالي غير ما الا تخمم لا ريزيرفاسيون دوتيل اتسخيض تخمم لا ريزيرفاسيون دوتيل بعد واحد فيزيتور اون فامي صافي يقرا يقتيض سور كوينه كنا دقارض ويصحى كوينه كنا دقارض ويش دا شايلان يمكن يقارنوش لو فلو ما الا ديسيدي تسكدب شي طوح اسكدب نيه غادي جات تشمل داخل مخك بلي سي اون رياليتي قصدي يكذب شي طوح ما الا تبغي تسخيف هكا شي طوح. Alors, par exemple, qui n'est posé la question, sur la ville, je peux choisir Hawaï. Je peux choisir Hawaï autant que je demande le tourisme, le domaine est du tourisme, je peux choisir la ville de Hawaï, qui est le tourisme, et aussi découvrir les lacs, découvrir les lacs, découvrir la forêt, découvrir beaucoup de choses. Il y a à répondre. d'expliquer صافي هي اللي وانا ديكسبليكي قاتكم تسقوقوا هي اللي وانا ديكسبليكا فاش لا فيل ندير هذه زار داغنا ندير تصبح لا فيل النيو ثورة داغني يمخلف وين باسبور نسي فواياجي ديجا وقد وين فواياجي نرا ديجا يمخلف مشى يا ريبوندير ثورة وين فواياجي ديجا اسباس تشنغن سي ترو فاسيل يسامح لو بورسونتاج باش كي الناس ديكن لو فيزا امريكان يسامح لو بورسونتاج باسكو يبان بلي تحرق الا زان بلي لي زاميريكان زانوك بلي لي الجيريان فرنسا سورتو صافي وين يسان الفيزا فرنسا ناسا الفيزا لاسباني راشو صافي يسامح لو بورسونتاج مشى دينا 60% اسدفكن جوست ديالو شي طوح الهضره هذه هضر بيا وين كسانا راه ياكل فيزا تشنغن هكيا يساريك الباسبور نسفييرج ذويني مويتوار شطوح يقرا يقب فريمون اثني قلنا الور لو فيزا يتمثل تيسمثينا الامريكان ذاكي قلا ذاكي وقد لي بابينا فيك السيناريو نافوار تنتفكر كاني تفكين كنا نتفكر اني فيريفي كان سي جوست كو دو كان هكاكيا افيو ستيكلت مي faut savoir parler. Je veux rester مثلا غادي ديبوزي لا كيستيون ينايد وتما يسوي داك يقرا انا كيني مع الامريكان يدف كندا يغرا كان pourtant pour de l'invitation تي امريكانيتيز ديف كان l'invitation c'est une كفهم غير la première des choses mais اللي غادا قاعد يسل تي امريكانيتيز ديف كان l'invitation كفهم غير كيقرا جي une invitation لازم l'invitation comment ça ودف كينا كيقرا نهضر بالانجلي ما الا ما فوضر ديالنا كتختار انتو ثلاث شو شاد هضروا سواء كتختار الانجلي ناقص تروميث ناقص تعرف ناقص ثلاثنا باسكو زعما السيمطره تهضر دوك ثلاث تهضر ثلاث ميش واش تلي اليز وكنا تفهموا واكي غير مودي بون انفيتاسيون ذني نيس دي حتما هذه هضر اون انجلي كيني وهمه تويما انت ندير بيجي تخدم انا ميدون بعدي فقط اش يقارن كيني هضر على لونجلي هنا دينا ني قاد هضر على لونجلي ناس اسكو فو ميتريزي لونجلي اسكو صنوف ثلاثه كيان تكيزي توكني تهضر اش بد ربي ماشي سدرا كاين على حسب امشي سنا غمشي زرير ثلاثه شي هواني كتش غتختارهم ماشي ثلاثه سني هواني ني ثانيه بوركوا يتحتمن هذا يهضر سلونجلي يناس وينا يحرش انتيليجون يناس تهضر سلونجلي يناس I will ask you questions in English افاشو باسكو لانفيتاسيون اللي ممكن تطفيه لي فاس ناس تماريكاني تستدي فكان اوطون كيفضل الصوصيات فكايت تماريكانيت لانفيتاسيون صافي تصنت تهضر في ثلاث ثقيزيت صافي سلونجلا تهضروا اسكو بياج ذاكي صافي مديه دي راس لونجلي صافي ذو الخرطين و تيكزيستينا لانفيتاسيون ياكيا ني غيان ومن بعد مي با سبوزي لا كيسيون ويجي مثلا غاكيا ناس شو لانفيتاسيون كيتفهمي تي تفهمنا غزرا يخوزري غالا ناس وزري دار ميم با شو لانفيتاسيون ني بلوس سي اون امريكانيك سي ديفكان الور امريكان ماشي لعبه ديجا يكون دن كي كلان دكو ميكانيس كتخما رفو باغ اكزومبل وكي غادي في باواي
faut bien تروحوا ثاني كانت تخسر ستونتيم كان لا شونس تخسر دون لو فيد يا قد تسقسي ما تشورم واذا كي ندير الدومين وتشورن واذا كي سان ليكسبيريونس دي شو غاياكي وكنيا كني قارن اذا ديري منك سيتي دي غادي تتسن سي سنه في تتسن الوغ سيرت كو تخلصوا مي كوميم هي قد رونسينيي هي قد تحوسوا تفهموا دو توت فاصون لي ديتاي كاع لي زيتازوني خدمه لايف سبيسيال سي جوست وكاع سي اون ريبونس اي مثلا عاكي كان ازدا ريبوندير بلي لونترتيان ما كيدي موقي سقاذوم فيس تو فيس اكيد سموقوي حتى تريبوندير الوغ لي سيني قاذوم لا لي سيني عندك لاني سيني بلي تسقوقي و تحفصوا انا تسمقوا تتصلصوا ويكا هاكي كل سين دو ريفو ماشي اسكو vous avez eu déjà le bac par exemple هني اسكو سير الباك قرر نو بدات تسمع par exemple لو سير الباك سين نو بدات تسمع non oui certes que j'ai pas eu le bac mais j'ai fait un stage un diplôme toujours mais خمايا وياش لا فيرغول تكميض يهضر ماشي نو غاداين فوالا باغ اكزومبل سي ان اكزومبل ومن بعد ما يلا صار ريجستر دو كوميرس كي تسقسينوك في لو ريجستر ني شو تخدموا باغ اكزومبل كرايا دو لو ريجستر 2016 اكيد تسقسينا افون شو تخدم او افون 2016 ني شو اللي تخدم اللي تقراو اللي ستاجير alors فيكي tu peux être sincère normal tu peux être sincère اديني ضيعني قلان سي جوست ايفيتي الشوماج ايفيتي اتيفيتي موش داش اللي غاخدمها وكي قد تسكد بمديك اتيفيتي وياش داش خدمها وكي فو تيفيتي تكسدوك تبحث سي لونترتيان يا تجاوب دارك يا مي الا باغ اكزومبل في اللي زعما بدني دون ستاج يعني لو ريجسترني زعما تخدم في بريباري مانيك زعما اللي غدا خدام زعما طاس الحوايج مرض اتيني صافي يفو بريباري انشتاقيه متبريباري ضرب في الزريضه راه واش ويدي ميان وفي السقسه راه تروح تسقوقي اوتوماتيكمون ريفو الوغ لي زيتازوني لو فيزا ني غاون 80% ذاكي قلا اما يتفكر الفيزا راه واش تسكنها 80% سي جوست كان اتيسينوض اتثنتقناض ذي هضره ما ثقناطن لو فيزا روح دار غوري 100% بويطيد لو فيزا ني امريكان هذا نهضر امريكان مي لا سا فو با دير يوني يغران او يغران وثلا راه ذي تمثل تبوني يغران نخبوني يغران راه نغوني سنن تفري فاروميت ناخذ فلي ثقيزيت وثلا راه كونشتا ثلا كوني لنا انتيليجون وذي سنه ذي هضر قوي ثلا باسكو ثلاثي سيوان انتيليجون اما كي تويم وفيه وندحكي هكا ذا سوقيت سوقانت. Est-ce que vous avez compris l'invitation c'est une américaine تديشكان نتوشينا هذه هضر ثلاث ثقيزيت صافي يبان بليس كيديف يبان بلي زراكم دا طريقت الوغ ماشي اللي زعما سوزيستيمينا حاجه لوان دو سا مي جو لوي اكسبليكي كاكيا جو لوي اكسبليكي ديجا نتني راسك كي ساقادو ميس واذا كيخدم سو جور ديغور وكل دي لا دوموند فيزا امريكان هذا دو توت فاصون مازال ارزدته ونتفهم غطاس لي ديتاي الوغ تخرف سو جور ديغور ما تروحهم سي ديبوزي مع الملكه عندي غاون دو لونترتيا وني الصح سوا ما تكفو داك النيا كي يقدر كيسيون ما تكفو داك اكدينيا مبروك vous avez eu le visa ناكينيا une autre fois ان شاء الله صافي une autre fois اتغير تصاوب لا شانسيني صافي حصو كي كان وياش فهمت par exemple il y a un autre aussi imagine un autre exemple اللي كاين تفهم il y a un autre aussi et imagine واقيا يسان لي فيزا ينسى لإيطالي يسا فيزا ينسى لإيطالي يسا الفيزا لإسبان يسا تشينغين نورمالمون لو فيزا في امريكا هي واش 100% كيني جي كرو بلي 100% تيدياوي مي كي خنت ذي هضره مي قبض واقي ميتريز لونجلي بيان autant que d'abord c'est la première des choses il a choisi la langue anglaise اختار في ثلاث ثقيزيت اي غير يختار في ثلاث ثقيزيت autant que زعما هذه اختار في ثلاث ثاروميت autant que لي زالجيري توسنن بلي ثلاث ثاروميت نسن كاين كاشي طوح لونجلي زعما نتميتريزي كاشي طوح مي باش كنا تيض اليز ميح
c'est rare. Et même prof d'anglais, prof d'anglais. La première des choses, il a choisi l'anglais. Il a choisi l'anglais. Il c'est un losing, quelque chose comme ça, losing ça. Il a choisi l'anglais. انت باش تالمون يسن كاكي شوي غادي يزوق وكل اختار لونجلي تاكي تمزوروث. La deuxième des choses, le سيده كي il a déjà eu la loterie هي قاعدين ومن بعد يروح حرام. الوغ انت ميس كان دي كيستيون ياكني اسكو تقيم غدين كلي ومن بعد مقيم كيسني يا ريبوندي اسكو vous avez la servante تقيم غدين نعشو شو سيرا واقي Inès, non, Inès, d'ailleurs, Inès, j'ai eu la loterie au ça fait tu as eu la loterie. Autant que tu as la loterie déjà, ça fait faire l'idée d'installer des américaines. Est-ce que vous avez compris qui t'es tramé, même qui t'es piégé d'agir wagia? N't'es une ouïe harash. On bat, je connais des refus. Et wagia, j'espère que même dit, on m'aurait chauffé le week-end, des كيكو ديتاي وكل بنادم يقدر يردهني صراحه ورس ثورا الانتونسيون ينس واقي شو نيتي سنتين واش تفكني الوا ايمانيس انتيليجون ناس نو ناس ونوي غارن كينيون انستالير لي زيتازوني ناس باسكو ديجا جي يو لا لوتري وروح غارن اوطونك تخدم لا لوتري تاع لا لوتري لانستالاسيون صافي تسير لي امريكان تقيم شضينا. Est-ce que vous avez compris? Alors, oui, il est intelligent, il y a des études, il y a mais ou qui serait comme quoi, il y a vraiment la concentration à 100%. C'est juste de la concentration, bah, de se trouver, les phares, l'essentiel كان يمكن أي كنا رépondre يصحى ويمثوثي ويمجايد ويش شو يغيبن وايو كاكي خاطر ما كي تصغي ندير البيجي يتفكر لا كيستيون يتفكر لا كيستيون تموق يضار الفير نتي خماك البيج شو تفاق دارها فكرة عاون دو زيكزامبل دو بيجي واقيا ايماجين واقيا يتشورد لي فيزار انا في ناس دارو في ميم سي سا لي فيزار لوروب مش كان ناس دارو في J'espère que vous avez compris à peu près vers quel on se fait à peu près مش تدور معناش مش الدوار الفيزا يجي على les États-Unis américains مش مثل il faut vraiment la concentration اتحرشض d'ailleurs هن كيني غادي اكو لي كيستيون يجي je vais de faire des recherches pour des demander déjà pour des يخمن déjà شويه سي اليوتيوب شويه pour des يجربن pour des سنن تسميا beaucoup de اطاس لي كيستيون تتكنا اطاس alors on تفكر تجمع مرون وحتى السينم اطاس الكيستيون تجمع اطاس تيجي هو كيزمرنو كدود احتي السينم واذا كي انتريسين على الفيزا توريستيك les États-Unis alors تقلبها اين تقلبها كل كيستيون كيقن اما لي سالاري يختار مخال اما لي سالاريين غير لي زيتيديون نعشو كل يوم لي كيستيون ينس او انت تفكر وتجرب من نو تفكر ديال اللايف تتفهم اون كونسيديراسيون تماركي من عشو تحفظ ما يقد تحفظ وكل وذاك ديسيدنا نروحن اتزرم تمورث الامريكان وإذا هي intéressée américaine bien sûr c'est un beau pays qui est déjà c'est la première c'est la première اسمع روح j'ai jamais eu la chance qui doit demander à les États-Unis jamais eu de visa les États-Unis alors le jour اسمع روح demander inchallah peut-être l'année prochaine alors l'expérience peut-être كيني en tant que جربا وندينيها امش باش هذه les questions يتفكان او ندينيها امشوك شو كقلنا شو يدنن شو je pense انه يدفكن الفيزا نكاني سوقان نكاني بيجين je rigole les américains وعلى الشطوح فوالا اذا ما يدفكن الفيزا لازم يروح يتكن على حساب فوالا j'ai répondu à peu près في مسألة الديمارش américaine comment on va je vais voir visa algérien je suis là c'est le confinement inchallah وتقلق ثاره هاش كن انويي خير لي كومونتير
Voilà, Jamel, on doit répondre à la question. Jamel, أجمع. في كندا ني غاوند كندا برومي غاون كني قارن بلي كندا غاوند خدمة في كندا سي جوست زمر غارا او نديني غير حاجه نكون سوري غارا هذيك سولي غارا 100% سور وسي غارا لي زانفورماسيون قويمن يقن الوغ ميد بوغ كاين قويمن او نتخمم على لايف فلاس سي جوست لي زيتازوني قلت تيلمون وي خدمه ديجا لاني باسي خدمه ديك سي تو شفي اون جينيرال مي لي ديتاي شفي غارا داير لي كيستيون كنت ساكن شفي غارا سي جوست ني غاوند لي دي جينيرال اتزرما بيبرامكي اتزرما مشي يسدو الفيزا خاطر تصوي زرانا راه الفيزا لي زيتازوني زانا مش يسدوني شو غاي جايين كانت صار دوسي ند روحو اتزا دوسي دي فيريفي غادا يديني تكفات ما شاهوت نتاني نو نتاني ماشي يوكا كاكيا هكاكيا فوالا ونقرا اينو مزمرا تبوزي اينو مزمرا تجاوبها باردون او نقرا اينو مزمرا تجاوبها يا با دو بروبليم شو نظن زمر هكا وندينا وندور بالسوجي ياك الماريكان جي تروفي كني اوسي ونديني هكا كرا لي سيت توريستيك ميم سي كان للكرام لان وذاك غادي تنفوايي سنيني بارك ربي وسنيني تنمير ثنون كوميم يماونا ياكي تخدمم وذاك دي تديكوفرين لي سيت توريستيك ديال كابيليا ايدي تشكان لي سيت نيا و سورتو اذا يتواسل نراطاس يمكن يتواسل نراطاس اسني خن مرثنون quand même il y a 2 à 3 personnes qui m'ont envoyé les sites vraiment فرحة غايندين c'est des places touristiques on te dire surprise c'est des places touristiques des places historiques juste تنهجي شي طوح يمنا غنروح نفيزيتي نكون في تزواره غنفيزيتي انوايا موخناكيا وانوايا كلش وكاكيا انوايا شو نسقسي في ليستوار نزار دنفهمي شو غيقضي نكون دي مزوره ايوا كني انا وضكني او نبريزونتي كونوا موخناكيا وكذ ليستوار موخناكيا هكاكيا التفاصيل دي موخوني شبحن دي موخاني معانن ان شاء الله او نعجبن ومازال يخدمنا غدا نشتاقيا غير سيما ان تقليب ان تحويس كي سان في ان غران بليزير كما نديكوفري اما لي غروت في جديدين اما دي مخاني جديدين ديال كابيليا بون لي سيت كي كتواسلن ها المعروفين ديجا لي سيت كي كتواسلن لان وذاك وثني السناره ماشي زعما ذيابن غاشو مي لان وذاك ويا شي وقت ويا ميمي غاثني ديكوفرين غيحوس مي جو سوي لا بور سا جو سوي لا ايوا نشتاقي هذا نوامس alors ça va venir ان شاء الله ديو جديد بيان سور ماشي كان لي بارول ارجو ثناغ اجداد هذا اللايف نظن اجداد ان شاء الله voilà très bien voilà c'est normal درجة قبايتي وكني c'est normal قياوك يقبايين لا الوغ مي لا واذا كيزرانا كا دي بلاص وتواسلنا راه وتنسينا راه غادي يكتب المياونث غادي نديكوفري لا كابيلي سي ا جوسكا زد لا كابيلي ماشي كنحيا لا كابيلي ميم لا الجيري مي تابويي غاف لا كابيلي باسكو كان يقارن تزور كيمان يقفوي نزور كيمان غادي نديكوفري لا كابيلي سي ا جوسكا زد اوك ثيم غقانك اوك كينيا j'aimerais bien découvrir une place peut-être là où je suis tu visiter et voilà on est là pour ça
عزولك في الهوا. سالي. الوغ شنو نظن باش نتسويا راه كان عندنا رشطوحه فكري تسقسين بغيت مثلا كنت يستماثين واذا كيدي سقسنا اوسي في لي زيكسكورسيون غادي يفدون لي روندوني قاعد يفدونا نخدم او نتفاهما بيان لو 3 اكتوبر كاع نيفان دي لايف ني قاعد نخما ليغور غلطه دو وين غد لا دوزيام اكسكورسيون لو 18 سبتمبر نو لو ويكاند غادي يفدون كني كان جور تحسب 3 اكتوبر اي ميد كني كان جور صافي هادي صباح نورمالمون لو 18 لو 18 اكتوبر هادي صباح ماشي سبتمبر سمح فيه كان سور فيه كان ابلي راني يتخدم الو لا دوزيام اكسكورسيون سي لو 18 اكتوبر انا لاك نوار ام زوارو 3 اكتوبر كما ذوك المي سين لاك نوار اي فوالا اسنيني اوسي تنميرت ويدا كو كيدي ساويين ويدا كي كانتيريسين اما لي زارتيزون اما ذوك ايماجين سكي ما في فريمون touché il a l'ennemi où il y a un envoyant où il y a ça fait vraiment mal au cœur ما تويا راكي دي ساويني دي كونتاكتين en tant que خدم الارتيزانا داين السوها من الور يسوي ديون كيما هنا غاشي قارن كينا خدم على الارتيزانا خدم ارتيسون دياق خدم ينكو يانا تمازيغ في كي قال مي جو سوي با كونو كي قال كيني دابا غا يتوي غرا كي قال مش اسكو سي فري كو زمرا كنروح غادي اكسبوزير مي من كينيا الخدمه مي من كينيا ناس بيان سور ناس اون اي لا بور سا ناس بيان سور ناس افيك ان غران بليزير الور سما يمكن يقارنوا لو بايكي غمزوارو يوار شطوح امانه جو سي بلي ذينا ديوينا بلوس وذنا ديوني يفرح مورت القضايا ينكوني كليا الوغ يوني توين غي توي راه ليسونسيال اشو يكسا يري فاسنيس بوتيتر وقي توين راه يفانا نكوني يفوني توين يفانا نكوني مقيا شو اكتميتريزي اون طونك نكوني صياغه من ناس كلشي ناس ولنا ونزمير راه نميتريزي شو اكتميتريزي نتا الوغ سينيغ مرحبا يسك مثلا غاكي مرحبا يسك افيك ان غران بليزير غاتيا دوك ودنا لو 18 اكتوبر ديال لاك نوار وروحد اوي دوكا نشوشو يتخدموا راك نبريزونتي واش نخدم لا بوبليسيتي وخرجوا بيان سور نخدم لي لايف لنا غاسني لينا ديال لاك نوار يالي وانا شو كخدم في دي بريزونتي مانيس عطا سيدي ساوين ميم ولا يخدم لي بلانت ولا كاع يخدم لي روبيابيل ساوين دوك لي اخير نبدا نتماركي نتنوتي سي ثورا كاين نصوصي تاكيا 25 ا بوبري ثورا فيك تاكيا نصوصي 25 فيها فيك تنيضن شويه ماشي فيك ماشي ذا نمر السوق في تيكلت الوغ لو 18 تاكيا اكتوبر نخدم كايني 25 كوميرسون دايني كانوا يانا الناس 25 فكلت النظام داغني ومازال خير بزاف مازال ان شاء الله بزاف هكا كاع 25 بركايا ناختي كلتاكي 25 قد نفاريي وتخيضن كني وننيغ زمرنا ذيين السين ناختي تخدم في الحاجه واش هو يفديكس ليسونسيال اد بريزونتين اين يخدمنا كلها هكا كاع وتقلق ترى جو سوي سور كو داينا يريوسين داينا ينجحن ومن خصويا كاع كانوا كذنا كان فوس جو سوي لا لي كيستيون aussi dans le show s'il vous plaît j'ai pas encore commencé de lire les messages sans frontières parce que attaquer les messages s'il vous plaît mais les messages sans frontières droit au but sinon قرا les messages نون s'il vous plaît moi شغويف خاطر attaque les messages ديتاون par jour c'est des milliers ديتاون par jour ما داروا ذا ميساج سوا دروا او بوت مثلا ان كوميرسون خدم الارتيزانا ديريكتينيد نون برينون خدم غايا نوميرو دو تليفون تتبات غاداين ويش كتصبواي ايوا كنين كيني هادك سا ديريكتومون اكيد كونتاكتي هو نمسفهم افين يقوي من دار ميلا كليون اوسي ميلا ان كليون نون برينون هذا انتريسي وسطو الثاره تصل الهضره انتريسي على الاكسكورسيون اكي 3 اكتوبر نا 18 اكتوبر اجانو نيميرو التليفون حبس لينا باسكو فاش قرا راه كون شتي لي ميساج طرو
ثنمير ثنون مي تسقساي سالو ما سافاي وكل ثنمير ثنون مي سون فرونتيير بور لو طرافاي بور لو بيزنس الوغ دروا و بوت ديريكت مو شغويف وثنمير ثنون دروا و بوت يمكن نضغر على ميساج نون كاين ديجا يتسهيمي شغاي ماشي غتطفى لي ميساج غتقليبها غنوا ميساج يعني راني خديم في الطفا الوغ خاطر j'ai remarqué que c'est dit nous faire des messages nous faire des messages je suis vraiment désolée ou nous m'aurez des messages ادي يسوي التليفون قلنا غادي يسوي غادي يطف باسكو التليفون له 24 جو سور 24 زرا 6 ساعه 106 تمديت سوي ثاني غد ونمغري غير ميساج ثاني ثمثلت كاع سوا يخدم كوميرسون هذيك سبوزي ناغي يبغى غادي يدو على ليكسكورسيون اما الدار اكتوبر ناغ 18 هاي فوالا اون جينيرال سي سا الوغ نبغى دار ثقرا اللايف اكون جا ذي هنا ثنمير ثنون تمقرات تسوثارا تبارطاجيم تسوثارا اونسي تابوني مع لاشين انوسون فرونتيير تبارطاجيم لاشين تكليكي جيم اوسي لاشين ميم اي لا فيديو اوسي ثنمير ثنون تصاطاس واذا كي انتريسين كوم دابيتود هاند زرا مني عاود تسهم عاود شكا ثنا عاود نريبوندي et voilà à très bientôt et je vous aime beaucoup.